السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مع قناة مستر النوبي. النهاردة إن شاء الله هنستكمل الدرس الثاني للصف الثالث الإعدادي في الجغرافيا، وهو توزيع السكان في العالم. طبعا أول حاجة احنا عايزين نعرفها ونخلي بالنا منها إن الأرقام والنسب دي ليست مدلول للامتحان، وده اللي موجود في الكتاب الوزارة في أول صفحة مكتوب، ولكن احنا بناخده للاستدلال. بلغ عدد سكان العالم عام 2014، دي كانت آخر إحصائية اتعملت، حوالي 7.2 مليار نسمة. طيب، واستخلصنا من الموضوع ده ايه؟ ان كانت اكبر قارات العالم في تلك الفترة سكانا اسيا، وأصغر قارات العالم سكانا أستراليا. وكأن أكبر قارات العالم مساحة هي قارة آسيا وأكبرها سكانا، وأصغر قارات العالم مساحة أستراليا وأصغرها سكانا. تعالى بقى نبدأ نتكلم. طبعا ما تخلي بالكم ان قارة القطبية الجنوبية الانتاركتيكا خالية من السكان، طبعا لان عارفين ان هي قارة متجمدة ولا توجد بها حياة. طيب، هنبدأ نتكلم عن مناطق التركز السكاني في العالم. هنلاحظ إن مناطق اللي بيتركز فيها السكان في العالم زي منطقة السهول الفيضية الخصبة. لماذا؟ طبعا عشان منطقة فيها مية عذبة، يعني مية وفيرة وتربة خصبة. أيضا مناطق السهول الساحلية اللي هي البحار، ليه؟ حيث المناخ المعتدل والنشاط السياحي. كذلك المدن الكبرى، ليه؟ قال لك عشان فيها فرص عمل ووفرة الخدمات والمناطق الصناعية. هنبدأ نتكلم عن توزيع السكان في كل قارة على حدة. هنمسك أول قارة، قارة آسيا. وطبعا هنلاحظ إن قارة آسيا لو زي ما اتفقنا إن بلغ عدد سكانها في تلك الفترة 4.3 مليار نسمة. يسكنها في قارة آسيا حوالي 60% من سكان العالم. وده يجي لنا سؤال: تعد قارة آسيا أكبر قارات العالم سكانا، حيث يسكنها نحو 60% من سكان العالم. وما تنسوش إن فيها أكبر دولتين في العالم من حيث عدد السكان، وهما الصين والهند. هنبدأ بقى نتكلم عن المناطق اللي بيتركز فيها السكان في قارة آسيا. طبعا زي ما اتفقنا، إما سهول فيضية أو ساحلية أو مدن. تعال نبص كده. هنلاحظ إن السهول الفيضية طبعا موجودة في قارة آسيا، زي سهول نهر اليانجستي في الصين، ونهر الجانج في الهند، من أكثر المناطق اللي تركز فيها السكان. طيب، قال لك برضو بعض الجزر لها تربة خصبة زي جزيرة جاوا، وهي أكثر مناطق العالم ازدحاما بالسكان. نخلي بالنا من المعلومة دي أوي. جزيرة جاوا هي أكثر مناطق العالم ازدحاما بالسكان، لأن فيها أو ذات تربة خصبة. طبعا ما دام تربة خصبة يبقى فيها زراعة. إيه تاني من الجزر؟ في جزر اليابان والفلبين أهي. أدي اليابان أهي، وأدي الفلبين. طيب، نبدأ نخش على المناطق اللي بيقل فيها عدد السكان. عندنا طبعا المناطق الشمالية، ومن غير ما نقول طبعا دي مناطق شديدة البرودة، اللي هي سهول سيبيريا. واحنا اتفقنا في التضاريس ما اتكلمنا على الأنهار، نهر لينا وينسي وأوب، قلنا الأنهار بتيجي دي في الشتاء وبيحصل فيها إيه؟ بتتجمد. فعشان كده المناطق بيبقى فيها قلة السكان. كذلك المناطق الجبلية والهضاب زي اللي موجودة في وسط القارة، طبعا بسبب وعورة السطح زي جبال الهيمالايا. طيب، برضو عندنا المناطق الصحراوية زي منطقة شبه الجزيرة العربية. يجي لنا بقى هنا سؤال: ما النتائج المترتبة على زيادة عدد السكان في معظم دول آسيا؟ ده هيؤدي إلى إيه؟ هيؤدي طبعا ترتب عليه عدة مشكلات، منها نقص الغذاء، قلة نصيب الفرد من الدخل القومي اللي هو انخفاض مستوى المعيشة، تمام. وبالتالي هيحصل هنا هجرات، اللي هي الهجرات الغير شرعية للدول المتقدمة زي أوروبا. ليه؟ عشان بحثا عن فرص عمل. وهنا هتلاقي مشكلة بقى، إيه هي الهجرات الغير شرعية؟ الهجرة الغير شرعية يا ولاد هي معناها اللي أنت بتهاجر بطرق غير قانونية، أي الهروب من سلطات الحدود والإقامة الغير شرعية بالبلاد. وطبعا في أمثلة كتير جدا من الهجرات الغير شرعية، زي هجرة أعداد كبيرة من سكان إفريقيا
في مراكب طبعا والوصول لسواحل أوروبا خاصة أسبانيا وإيطاليا. خش على القارة الثانية وهي قارة إفريقيا. قارة إفريقيا طبعا لو احنا بصينا مع بعض هنلاحظ إن برضو بلغ عدد سكانها في 2014 1.1 مليار نسمة. هنلاحظ برضو ان مناطق اللي يتركز بيها السكان في قارة افريقيا برضو هنلاقي مناطق السهول الفيضية الخصبة، زي عندنا مثلا وادي النيل في مصر والسودان. تمام. هنيجي برضو هنلاقي ان السهول الفيضية السهول الساحلية ذات المناخ المعتدل، زي البحر المتوسط في مصر ودول المغرب العربي وسواحل جنوب افريقيا. كذلك المناطق المرتفعة السطح اللي هي المناطق المدارية زي الموجودة في أوغندا وكينيا، هنلاقي فيه تركز سكاني. ليه؟ لاعتدال المناخ بسبب ارتفاع السطح. أما المناطق اللي بيقل فيها بقى السكان هنلاقي المناطق الاستوائية طبعا بسبب نمو الغابات الكثيفة والبيئة الطبيعية القاسية حيث تنتشر بها الأمراض. أيضا عندنا في المناطق الصحراوية الفقيرة زي الصحراء الكبرى وصحراء كالهاري، وبعض المناطق الجبلية الوعرة زي جبال البحر الأحمر. يجي لنا هنا سؤال دلل: يؤثر المناخ في توزيع قارة أفريقيا. هنلاحظ إن المناطق المعتدلة مناخها معتدل بيحصل فيه تركز سكاني زي السواحل والمناطق المرتفعة السطح، والعكس المناطق اللي بيقل فيها السكان زي المناطق الاستوائية الحارة والمناطق الصحراوية. فهنا في اختلاف في توزيع السكان في القارة. نيجي بقى بعد كده لقارة أوروبا. قارة أوروبا طبعا يبلغ عدد سكانها 741 مليون نسمة، وفيها مناطق يتركز بها السكان زي دول غرب ووسط أوروبا زي بريطانيا، ألمانيا، فرنسا، هولندا، أسبانيا. وبرضو عندنا في المناطق المدن والمناطق الصناعية الكبرى اللي داخل تلك الدول زي لندن وباريس، مناطق فيها مدن صناعية. وأيضا بيتركز السكان في السهول الزراعية الخصبة زي السهل الأوروبي العظيم. أما يقل السكان بقى فين؟ عندنا بيقل السكان في المناطق الشمالية الشمال يعني زي فنلندا والنرويج، طبعا بسبب شدة البرودة. وبرضه عندنا في المناطق الجبلية الوعرة زي جبل الألب طبعا لصعوبة التنقل فيه. وتقل أو يقل عدد السكان في دول شرق أوروبا عن غربها، وطبعا بسبب قلة تقدمها عن دول غرب وسط أوروبا. خش بقى على القارة الأمريكية الشمالية اللي هي أمريكا الشمالية، وهنلاقي إن كان عدد سكانها ساعتها وصل إلى 562 مليون نسمة. طيب تعال نشوف بقى يتركز السكان. قال لك إن السكان بيتركزوا في الولايات المتحدة الأمريكية وعدة مناطق زي الساحل الشمالي الشرقي، المنطقة اللي هي الساحل الشمالي الشرقي بسبب وجود بعض المدن الكبرى والموارد الاقتصادية الضخمة وهي أكبرها مدينة نيويورك. أيضا عندنا الولايات الوسطى زي وجود الأقاليم الزراعية فيها زراعة مثل سهل نهر الميسيسيبي، وأيضا منطقة البحيرات العظمى عشان وفرة الموارد الاقتصادية الضخمة. وأيضا دولة كندا هنلاقي إن تركز سكان في مدينة مونتريال، ودولة المكسيك خاصة في مدينة مكسيكيو. طيب تعال نبدأ نشوف بقى الأماكن اللي بيقل فيها السكان. هنلاقي في دول البرزخ مثل هندوراس وكوستاريكا وبعض الجزر الصغيرة الأخرى. طيب بعد كده هنخش على قارة أمريكا الجنوبية. طبعا يبلغ عدد سكانها 410 مليون نسمة. وطبعا هنلاحظ يا ولاد إن هي طبعا التركز كله هيبقى موجود في أكبر دول قارة اللي هي دولة البرازيل، وهي أكبر الدول اللي بيبقى فيها تركز سكاني. طيب تعال نشوف كده مع بعض مناطق يتركز بها السكان على السواحل. طبعا المناطق الساحلية والسهول الفيضية عندنا زي سهول الأورينكو في فنزويلا، وفي برضه سهول لابالاتا وتعرف في الأرجنتين بالبنباس. طيب وفي برضه هضبة البرازيل وعلى سواحلها حيث المدن الكبرى. طيب
في برضو مناطق اللي بيقل بها السكان في قارة أمريكا الجنوبية زي الأمازون. بيفكرني برضو في قارة إفريقيا بالمنطقة الاستوائية عشان وجود الغابات الاستوائية. طبعا عرفنا إيه سبب قلة السكان في تلك المناطق، لأنها مناطق بتنتشر فيها الغابات الاستوائية بكثافة، وطبعا بتنتشر فيها الأمراض. وأيضا قمم جبال الإنديز وفوق هضبة باتا جونيا في الجنوب، دي بيقل فيها التركز السكاني. طيب، نيجي بقى للقارة الأخيرة، لأستراليا الأوقيانوسية. بلغ عدد سكانها 39 مليون. طيب، القارة دي يا أولاد بتتركز فيها السكان فين؟ على السواحل الشرقية، حيث المدن الكبرى زي مثل سيدني العاصمة، وأيضا المناطق الصناعية الكبرى، ووجود الأراضي الزراعية الخصبة زي سهول نهر ميري ودارلينج في الجنوب الشرقي. أما السكان بيقل عدد سكانهم فين بقى؟ المناطق السكنية بتقل فين في القارة؟ قالك في الداخل والغرب. ليه؟ عشان الظروف الصحراوية، يعني المنطقة الغربية منطقة هضبية، وفي الشمال عشان وجود حشائش السافانا والغابات الموسمية، عشان كده بيقل فيها عدد السكان. وإلى هنا انتهى الدرس، ونلتقي إن شاء الله في حلقة قادمة. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.